اليوم بدنا نعمل فازلين طبيعي 100%. نحن بفيديو سابق عملنا الفازلين الطبيعي اللي مخصص لمعالجة تشققات القدمين. عملناه مركز أكتر من شمع النحل وقللنا زيت ليكون جامد شوي. اليوم بدنا نعمله هو زيته بس لمعالجة تشققات الإيدين والشفاف. هلا قبل ما بلش بالفيديو، اللي عم يشوفني لاول مره بليز ما تنسوا تعملوا سبسكرايب وشير ولايك وتحضروا الفيديو للاخير وتفعلوا الجرس ليوصلكم كل شيء جديد عم نزله. وهلا خلينا نبلش بالمكونات. نحن بحاجه ل شمع النحل، بيكون بهيدا الشكل. شوفوا شكله كيف بيكون. اوكي، هذا شمع النحل. انا بفيديو الاولاني اللي سويناه الفازلين خبرتكم انه ما فيكم تحطوا شمع العسل اللي بناكله، يعني لانه في سكر وما فيكم تحطوا، يعني بدكم شمع النحل الطبيعي. شفتوا كيف بيكون؟ انا برشتهم وصاروا بهيدا الشكل. بحاجه كمان لا زيت زيتون، زيت لوز، زيت سمسم. واللي ما عنده زيت لوز او زيت سمسم ما بيأثر، فيكم تحطوا بس زيت زيتون. وبحاجه كمان بدي احط له انا الوان مايكا. هيدي الوان زيتيه بتدوب بس مع الزيت. وبحاجه كمان لزيوت عطريه مشان تطلع ريحة الفازلين حلوة، لأنه أنا ما بحب الفازلين ريحته عادية، يعني بحب يكون في ريحة حلوة لما نحطه على إيدينا وهيك يكون له ريحة حلوة. هلا أول شي بدي أعمل الفازلين الطبيعي اللي مخصص لبشرة الإيدين، مش لبشرة الشفاف. رح نعمل اثنين نحن، واحد لبشرة الإيدين وواحد لبشرة الشفاف. أوكي، أنا بحاجة ل ملعقتين من شمع النحل، ما يعادل 6 جرام اذا بدكم انتم اذا بدكم اياهم بالجرام. هاي ملعقتين. بدي احط فوق منهم 10 ملاعق زيت زيتون كبار. هلا بنفتحها، هيدي احسن. 2 3 4 5 6 7 8 9 وهيدي 10. لكن حطينا ملعقتين شمع النحل بما يعادل 6 جرامات شمع نحل، وحطيت 10 ملاعق زيت زيتون كبار، وبدي احط ملعقة كبيرة زيت سمسم، وملعقة كبيرة زيت اللوز. بدي اعمل لهم هيدولي هلا حمام مريم وليدوبوا ويتجانسوا كتير منيح. بنرجع بنضيف لهم المكونات الثانيه. هلا مثل ما شفتوا دابت الزيوت مع شمع النحل كتير منيح. هلا بدي زد لون، بدي احط لهم، حابه احط لهم لون مايكا. انا ححط لهم اللون الازرق وبنشوف كيف بيطلع. انا بحب جرب هيك شغلات. حنحط شوي وندوبهم. والله لونه طلع حلو. ما بعرف اذا رح احط بعد. شوفوا كيف اللون صار، بده بعد شوي. نجيب خشبة تانية بس لانه هيدي حطيناها بالزيت. انا بتلاقوني كل شوي بقعد بخترع وبجرب. بحب هالشغلات هيدي، بحب اشتغل فيها. هلا هيدا الفازلين عملناه لبشرة الايدين.
لانه رح نحط له كمان زيوت عطريه. اما اللي حنعمله لبشره للشفاف ما فينا نحط زيوت عطريه. اوكي ليكوا كيف صار لونه اخضر على ازرق. بدي احط معه كمان، امبارح جبت زيوت عطريه جديده امبارح واليوم، في هيدي الباتشولي اسمها، هيدي نبته كتير حلوه، ريحتها كتير حلوه، اسمها باتشولي. بدي احط معه حطيت تقريبا شي 10 نقط. اول مره بجيب هالزيت العطري، فامبارح لما سالت العطار، امبارح او اول امبارح والله من يومين يعني جبتهم، فلما سالت العطار قلت له عندك باتشولي؟ قال لي ايه عندي. انبسطت لانه اول مره بلاقيه هون بلبنان. اوكي وهلا خلص بدي احطه بهيدا المرطبه. اكيد بدي انطره ليبرد ونرجع بنشوفه بالشكل النهائي. ليكوا لونه شو حلو. رح شوف هلا كيف بيطلع بعد ما يخلص، لانه بيختلف اللون، يعني ما بيتغير لونه، عرفتوا؟ لنشوف شو حيطلع لونه بعدين. وهلا صار وقت نعمل الفازلين رقم 2، الفازلين الطبيعي اكيد، وانا بحاجه ل ملعقتين شمع النحل، ملعقتين كبار او 6 جرامات. اوكي بدي احط معهم كمان نفس الشي 10 ملاعق زيت زيتون، هاي 10 زيت زيتون، وبدي احط معهم ملعقتين كبار زيت لوز، يعني مجموع الزيوت 12 ملعقة. هاي وحدة هاي 2. اوكي فيكن انتو تستعملوا اي زيت انتو بتحبوه، يعني بس اهم شي يكون مجموع الزيوت 12 ملعقة كبار. اوكي مثل ما شفتوا انا باول فازلين حطيت زيت زيتون 10 وزيت اللوز ملعقة وزيت سمسم ملعقة، وبالفازلين الثاني حطيت كمان 10 زيت زيتون و2 زيت لوز. اوكي 12 ملعقة على ملعقتين كبار شمع النحل. وهلا بدي ذوبهم بحمام مريم، ما بياخدوا وقت كتير، دغري بدوبوا لانه المي سخنه عندي انا. مثل ما شفتوا هلا الزيت مع الشمع ديب عندي، هلا بدي احط له اللون. شوفوا اللون شو حلو هيدا، هلا فوشيا. هيدا حتى كمان لما تحطوه على الشفاف بيعطيكم هيك مثل الليب بالم، لانه ما تنسوا الليب بالم كمان عملناه تقريبا نفس الشي. ليكوا شو حلو لونه هيدا. هيدا ممنوع ينحط له زيت عطري. الوان المايكا مثل ما بتعرفوا الوان طبيعيه بيستخدموها لصناعه الصابون ولصناعه مواد التجميل. شوفوا شو حلو لونه، بياخد العقل طلع هيدا. هلا بدي اسكبه بالمرطبه، مع انه حلو نحط له زيت عطري بس ما فينا. هذا اسمه يا جماله يا جماله. يا سلام ملا لون. لحظة لفرجيكم كيف طلع عن قريب. شوفوا ملا لون بعقد. لنشوف كيف حيصير لونه لما بيجمد، بيتغير لونه او بيفتح هيك شوي بتحسوه. يلا هلا شوي بس ليجمدوا فرجيكم الشكل النهائي.
ناطرين ليبردوا الفازلين معنا، بس عبال ما يبردوا بدي فرجيكم شو جبت زيوت عطرية جديدة. أنا كان عندي زيوت عطرية من قبل، تقريبا كان عندي 40 نوع زيت عطري، استعملتهم بالشغل وهيك، فضل عندي شوي تقريبا شي 15 نوع، بس حبيت روح جدد وجيب زيوت عطرية ريحة جديدة، يعني ما عندي منها من قبل. اوكي هلا اللي خلص عندي جبت، بس هيدول معظمهم اللي جبتهم كلهم جداد، ما كان عندي منهم. اوكي حفرجيكم شو جبت. البيتش، هيدا البيتش كان عندي منه بس خلص. هيدا المانجو، اوكي ما كان عندي، كتير ريحته حلوة بعقيد. هيدا لافندر كان عندي منه كمان بس خلص. هيدا سوفت، ما بعرف، قلت له شو هيدي سوفت، قال هيدي هيك ريحة حلوة. شميت الريحة تبعيتها عن جد كتير حلوة وخفيفة، مسميينها سوفت. هيدي فا، بتعرفوا صابونة الفا اللي بنصوبن فيها وبنشتريها من السوبر ماركت، هيدي ريحة الفا، كمان ريحتها كتير حلوة. هيدي جونسون عن جد روايح جديدة أول مرة بسمع فيها، بس هيدي ريحة الجونسون، زيت عطري بريحة الجونسون، تتخيلوا أول مرة بسمع فيها أنا كمان. هيدي فريز ستروبري، ليكوا ايدي كيف هن، بس ماشي الحال. هيدي بطيخ، هيدي اللي حطينا منها الباتشولي، أول مرة بجيب منها، كتير حبيت ريحتها. هيدي الصندل، زيت الصندل كتير حلو ريحته كمان. بابايا أول مرة بجيب منها كمان. حامض. بابل، بتتذكروا العلكة لما كنا صغار ناكلها اسمها بابل ونعمل بالون فيها وننفخ بالون كبير، ومين أكبر بالون بينفخه هيدي على ريحة البابل عن جد، بس ريحتها كتير حلوة. اوشن، هيدي ريحة البحر وهيك والشتاء وكذا. هيدي فانيلا. هيدي إيلانج، دايما كنت شوفها انا على اليوتيوب انه بيستعملوا الإيلانج. رحت سألته للعطار عندك منها؟ قال ايه. بعد ما فهمت شو هي الإيلانج، هلا بدي اروح اعمل سيرش عليها وشوفها شو هي، من اي نبته، شو اسمها النبته، بحب لانه انا اعرف انه الزيوت العطريه اللي انا بستعملها شو هن ومن اي نبته مكونه يعني. اسمها هيدي إيلانج. الله بيعلم شو هي هي هيدي كرز. واخر وحده السيدر اللي بتعقد، حطينا منها كمان من يومين، ريحتها بتجنن واول مره بشتري منها. مثل ما شفتوا في كتير زيوت عطريه جديده ما كان عندي منها، حبيت هيك اشتري شي جديد لغير شوي، يعني ما انه كله مثل بعضه. يلا هلا شوي وبيبردوا الفازلين وبنشوفهم بالشكل النهائي. يلا برجع لكم. وهلا من بعد ما بردوا عنا، ليكوا كيف طلعوا، ليكوا الملمس تبعهم شو حلو. شوفوا من تحت هيدا كيف طلع، عن جد كتير حلو طلع. هيدا وهيدا التاني لونه كتير حلو طلع كمان. خلينا نجرب واحد هلا تتشوفوا قديه طري وبينشال بسهولة. شفتوا؟ لك لونه شو حلو. فرجيكم بس انه كيف بينشال بسهولة معكم اذا لاحظتوا. هيدا الفازلين الاحمر اللي عملناه، الفوشيا للشفاف، كتير برطب، كتير حلو.
بيعطي لمعة كمان. صورتهم انا بالشكل النهائي مشان لانه عارفه رح ننزعه لهيدا. شايفين شو حلو؟ هيدا شكله النهائي بعد ما بردوا. لك الوانهم كيف تغيرت، بس كتير حلو لونهم طلع. بتمنى تجربوهم. وان شاء الله تكونوا حبيتوا الشغل. بليز ما تنسوا تعملوا لايك وسبسكرايب تيوصلكم كل شي جديد. ميرسي.